السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ واش كلشي مزيان؟ ايوا اختي، جيتكم الفيديو جديد اليوم. صراحة انا صورته البارح، غير ما صلح ليا نمونطي البارح ونمونطي اليوم. اختي جيت بديت بالمرقه، ندير شوية الطرف ديال اللحم هنايا في الكوكوط. المهم اللي درت انا في داري، دائما كنقول لكم راه ماشي كنعلم، راه اللي درت في داري كنشاركو معكم ان شاء الله باذن الله. تشوفوا معايا. درت اختي شي طرف ديال اللحم وجوج بصلات، واحدة حمراء وواحدة بيضاء، قررتهم هنا. غادي نديرو وديك المطيشات غنحكهم، غادي نزيد في الاخر هادشي اللي غنعدل. والبطاطا غادي نقلي، الزيتون غادي نطيب، حيت ما غاديش نطيب مع المرقه، غنطيب بوحدها في واحد الكاسرونه. ايوا اختي كنقول لكم شكرا لكم، شكرا لكم على المشاهدة ديالكم، على المتابعة. والله الا كنشوف شي وحده جديدة كتدخل عندي كنفرح، كنقول لكم مرحبا، الف مرحبا، دار داركم، قناة قناتكم. كنتمنى اختي تزيد بيا القدام. اللي مازال ما اشتركت تشترك اختي، بارطاجي القناة اللي عجبتك، اكيد ان شاء الله غادي تعجبك القناة ديالي، ما فيه شي حاجة خايبة الحمد لله. درت اليوم غير شي حاجة بسيطة بغيت نشاركو معكم وصافي، داكشي اللي كاين. درت المرقه هنايا نهاراش البارح، نهار الجمعة راه ما درتش شي، درت نهار ثلاث. ايوا اختي درت فيه شوية الحلقوم، هذاك الجبير وشوية البزار وشوية القزبر يابس، حيت ما عنديش الربيع خضر درت غير هذا، شوية الزيت. غادي نخلي تقلى شوية وغادي نزيد فيه مطيشه محكوكه، داكشي اللي غندير. وبطاطا غادي نقلي ان شاء الله، غادي تشوفوا معايا كلشي. الخبز راه عجنتو ما شاركت معكم، غادي نوريكم غير ملي كنطيبوا فيه. ايوا اختي كنقول لكم شكرا لكم، والله الا كتفرحوني، كتنسى المر، كتنسى كلشي، كتنوضي كتكون فيك شي طاقة جديدة غادي تصوري. واخا دابا كنتعطل، واخا صورت البارح خصك الوقت باش تمونطي، داكشي اللي كان. اختي هاد التصفير عاوتاني رجعت له كنديرو تقادر لي هذيك ديال العود، اصلا كيبغيني هما هاد خمس ما صحي ما. المهم درت فيه شوية الزيت، هاد الزيت العادي. المهم بغا الغدا ديالتنا ما معنا حد، وهذا اللي كدرت فيه الماء غادي نخوي عليه الماء باش ما تحرق لي العطريه، وغادي نخلي ان شاء الله فوق البوطه غادي تشحر. غادي نحك هذيك جوج حبات ديال المطيشه صافي، غادي نزيد عليه مدين في هاد الكوكوط مسكينه مشيت الحرب دارت لي اليدين. وهي اختي هنايا راه مطيشه غادي نزيدو عليه، والبطاطا قرطو غادي نقليه، والزيتون غادي ندير في واحد الكاسرون مع شوية الماء غادي طيب، داكشي اللي غندير. المهم اللي درت لي راه شاركت معكم، راه ما شطبت والله الا ما شطبت، راه ما سيقت، ما خلاني الدراري نديرو حتى حاجة. المهم سبقت لهم الغدا وصافي، غادي نمرقوه. انا كندير الماء ديال الروبيني عادي، كاين اللي كيطيب الماء، انا ما نطيب الماء، درت غير العادي. وهاد البطاطا حتى هو يجيبوا ليه ماشي ديال القلي، ولكن غنحاول معاه وصافي. داكشي اللي عندي في الثلاجة غنديباني به، دائما كنقول لكم اللي عندك في الثلاجة ديباني به وصافي. ايوا اختي هادي شتي غادي نسده، وديك اللي كنصور به تهرست ليا، كيصوري غير الدرتي وكيحرك الكاميرا، شتي كيتحرك الفيديو، ولكن غير قبلوا عليا وتسمحوا ليا. شكرا لكم والله الا غنعاود لكم اختي ما تنسانيش بال like، كتفرجوا تشترك اختي، ديري ال like عافاك اختي، ما تنسانيش ال like ديالك، ديري ال like ما فيها باس الا تعاونت معنا، حيت ال like كيخلي القناة تطلع مزيان وشوف شي وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. دائما كنقول لكم راه بلا بكم راه ما كاين حتى حاجة. المهم ان شاء الله دابا راه ما بقاش كنتعطل بحال الاول، واخا عندي التربية راه ماشي بحال الاول. الاول راه كنوقف كنصور كنسخف، دابا الحمد لله كنوقف ماشي مشكل، كندير شي الا كاين شي كياب لك الدري. المهم غادي نوريكم الزيتون بلا العظم غادي نطيبو، وهاد البطاطا غادي نديرو حتى هو غادي نقليه. داكشي اللي غندير اليوم الغدا ديال ولادي، غادي نشاركو معكم. كنتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا. ايوا اختي كتبي اللي كتبغي وكتب شي تعليق زوين، تبارك الله راه كتفرجوا واشتركي الحمد لله. ولكن اختي بقى دير like، الا كنتي الصغير ولا الكبير اللي تفرج فيا عافاك اختي دير لك ال like، هو اللي كيساعدك شوية، داكشي اللي كاين. وهاد الغبر اللي غبر على قناتي كنتمنى ما تطر عليه، حيت شحال وانا ما كنصورش، حيت راه ماشي كرهت نصور، كنعيا وكنسخف. دابا الحمد لله واخا عندي التربية راه ماشي بحال الوقت اللي نعس الدري غنوض ندير شي، الوقت اللي نعس الدري غادي نوض ندير شي حاجة ان شاء الله باذن الله معكم. غادي نشي الشهيوات غادي ندير اليوم، غير درت الغدا وصافي. وريتكم الغدا ديالتي راه الخبز غادي نوريكم قرصتو. انايا ضروري دائما كنقول لكم ضروري الخبز ديال الدار عزيز عليا، درت غير ديال الفران، دائما كنشاركو معكم، غير وريتكم زعما اش كاين وصافي. ايوا اختي راه هي كنطيب فيه شتي. اختي كنتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا. غتشوفوا في الدار راهي لا مربج مازال قبل رمضان اللي مخمل، دابا مازال ما خملت ما ان شاء الله. نوقف مزيان غادي تشوفوا كلشي معاكم ان شاء الله. اللي درت غنشارك معاكم. المهم راه نتوما معايا. راه اختي غادي نطيب هاد الخبز وصافي، راحت لهم يتغداو. وعندي شي مع في لابابو كاع ما كملتهم، كنغسلهم والدري كيغوت صافي حبست الفيديو تم. ها يا اختي المرقه ديال الكوكوت رجعت الطاجين. راه ما درت الشلايض ما درت حتى حاجة، والله الا ما عنديش الوقت نديرو. درت الله قبل عجاد البركة هو الغدا ديالتنا، وزيد جوج ليمونات لا شي في الثلاجة باركه. الطاجين كيف جا، درت فيه الزيتون ولا طيبات بوحدها، وخا الخبز راه ما ناكل كلشي كنقصو. وهاد المواعن كنغسلهم راه ما كملتهمش صافي حبست الفيديو هنايا. علاش كنبداو كنغسلهم وكيغوت ما يسكتش صافي. راه كنتمنى يعجبكم اختي. اللي مازال ما اشتركت عافاك اختي اشتركي. وغادي نسالى هنايا الفيديو، غادي نقول لكم السلام عليكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. عافاك اختي ما تنساني بال like ديالك، حيت بلا بكم راه ما كاين حتى حاجة. داكشي اللي غنقول لكم اختي. هاد المواعن راه ما كيساليو وما كيتقاداوش سبحان الله. كتغسلي في العشية، تغسلي في الصباح، تغسلي حتى تنعسي وتفيق معاهم بكري. المهم ما كملتهمش. ومن هنا غادي نقول لكم السلام عليكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. داكشي درت اليوم راه شاركته معكم. الا صورت شي حاجة غادي نديرو معكم ان شاء الله باذن الله غدا ولا بعد غدا، حيت اليوم كنمونطي راه ديال البارح.